ويا تحية ما راه يستثنو كي نوضي حتى نبدا وتمني وتسمى تمشي حاجة مبارطاجي باش قاعد سنيت مثنو كي نضمن شي حاجة عاوتاني تين وتمني راكم كلشي من يجوز مليح والسيتي تسمى ما راه يستثنو على دعقنا كي نوضاني تين تحية ومثنو ماهر ومثنو فاروق تحية رشيد زي الحسيمة ومثنو زي مطرو تحية ما رايت مثنو كي نوضي حدا ثانيتين ايوا السيتي تسمى راني الساعة 9 الصبح نتشرنا حتى فين تسمى اخو الناس نفسو شوي حتى فين تسمى راني وتقنيض مشي ان شاء الله ايوا كمل كي شي حاجة نبارطاجي باش راني تسمى نسيو التابعات مليح حتى فهو احسن عاد مثل فاروق تحياتي ومثل سعيد إلكا ومثل عثمان ومثل نبيل شدي تحية للجميع ازوليشن تحياتي ازوليشن ايوا ثانيتين رخا يوسف بن حدو ايوز ماكس فيصل بوبوش عاشر ريف محمد تشيحو ريفمان فيصل المهم تهيئ شكون كوتيكم ايثما مثل موحى بويا المهم نبدا أموك قال نبدا اللايف دينو تغيمان الآراء الأفكار الاقتراحات وغارغ الحراك منايا تسمى اللايف ونتين نتقيت تسمى للجميع وتمني غيري كلشي ضغريم العنوان نيغ الموضوع يغانو أتناقش إنارا وتمني أكيد نضا قاعد أيثمثنو مي غادوش حاجة الخبرة كيما انايا غادا نغسندن غادا نصحن غادا نغمرن ازاك نستافد وذمنايا نمزقرو البديل غايد 4 النقاط خصنا نتسيورو من بعد تفنح الموضوع النقاط تما مهم تما نعرف على حسابهم مكرر كي فيسبوك ذين يجنو تشمثنا قناة كريمة قد كي سبيطا كي الحسيمة ذا الزو نيغ الطلب نيغ تمنى الزقنا ويتغيسندن نيغ ويتغيعاونن هذا سيوش الدم ذا حنجاثا تما حذاج الدم تما حذاج جنة كي سنبد حذاج تما مانيا في أسرع وقت ممكن والرقم الدم ينس غاس 0 بوزيتيف ونتمنى زكيت مثلا يجيوسن الإقليم الحسيمة بن بوعياش إمزورن ونما جا الإمكانيات وني زمان وني ما جا القدرة أنسند شي حاجة ذا حنجاثا ميزي سويت مثلا ذي ريفيين يتخسى عند إنسان سدمن أريفي باش أنني أطغمشي السبين غا أكي غابيين أك دعوان خيرية أك دعوان المجرمين أك الإرهابيين يخانو يتحكمن يثنو حسن قارف السيتيمو أيثمثنو أذبد أنك تنجحتها تعاونن شي حاجة صدم ميزي بنادم ويتقسطا واش نحجث الدم تمن شني غنخدم زيادة ريفيا قاي حوريا غاس ندم زيادة
قاون غيعاون شي وتماس شي وماس سدم نير شي واكاز نير شي نمغات شي وكسا تما ديج نحاجة تصبحان. النقطة ويسناين عاود زرير إجن فيديو ذكيتي ديج نوتشماثنو ضمغاث ثانيتين معروف على الصعيد تما الإقليم الحسيمة يمكن كاري في كبر يمكن تما يمكن وخا أوروبا ويقيم حد زكامي ديكار هيراك ويقيم حد ويسين وتشماثنو الحاجة الزهرة إذا تيقيمن النظام كي ميجا يجي تسمى يجي تضحان ضحى سيخ فينس وتجي الشقابو والجيمين وذي وراديج أموك زارنش إيفين وراديج إما يقيم ويسين وتشمثنو الحاجة الزهرة. ذكيتيش فيديو ني الساور داكس الناك قنضو ذانيتين ذرزو مودا تتكحد شي نفيزا أتدي السعدة شي نشهر نيض شراين أتندار قنض وخد قصيد حد وإنما الطلب العامة ونيش تمني شني نتمنى كلشي إن شاء الله أتريش نضمغاث غاس الإمكانيات زدو وحدث أستقي نفيزا غير مغاثا أستقي فيزا غير مغاثا باش أتيد نكسي مغاثا مسكينة ذانيتين واخا مرادين شي حاجة شي نتخصصات شي حاجات أخص نعاون كلشي ذنو باش نبدل تسلك مغاثا تسمى خص لابد تاع ذا التسانيتين مغاثا غموك النيل ذاكس احتاج كمية 1000 رجل بداس النظام كي ميجا لو كان نتمنى كيف مثلا مي غتجد الامكانيات مي غتجد تما يزم هذه يقوم المهمة ثانيتين نشني مستعد كيس نبد خص نعاون كلشي ذنو من غيحتاج بنايني كلشي خص نعاون وتمني ذابرتينو غير ضد نيغ ذابرات نوتشماثنو الحاجة الزهرة غير أطاوض غير الجميع تمني أتا في إمزون غيصنصن إني دا أونيتين باش كيزيبد باش تسمى غنيني أنا تساقويا ويا يمكن هذا نختارني شي القوة ذانيتين كبارة. المهم يجن تحية عالية إمارة يوذان يجي زمان هذيك المهمة يا نيغ المهم زمان يا زو هذه كي النقطة يا النقطة ويش درتها المهم أموك نزار يتمثلو طالبا باللي رانيني غادي نديريج المسيرة نهار 5 زي واحد على نندخس نتمنى ما راه يقدان غاسني ري تما تحمل المسؤولية نسن نتمنى المسيرة غاسير يجي الإقبال نتمنى المسيرة ما راه يقدان داك الشيء نفوس نسن لعل وعسى أتنجح. النقطة وي صعبة هاد الناس من يتوقع نروح كي فرنسا أخذ نص ساعة غير دقيقة من يتوقع نروح كي فرنسا روح تسمى قاع زيادة إذا سنانين كي فرنسا روح غير ليسانسي الضرائب ثين زيادة هي ودشي دانو فرنسا سيخفينس وإنما تسمى كلشي زيادة هي تسمى ميختك نروح غير فرنسا سنكيض ماتنسن
يفرضيت خصن الاتحاد الأوروبي، تسمى يفرضيت الاتحاد الأوروبي يتفرضن الشعب الفرنسا، وتصوات روخا كنيو الاتحاد الأوروبي يفرض منيا الشعب الفرنسا مغيري، تسمى المغرب البنك، تسمى البنك تسمى الدولي، النقد الدولي نيض الاتحاد الأوروبي. إذا خزام شحال تنقابو، خزامين خدمن، خزامين داس كلشي تسمى روحي فرنسيس نتسمى من داس توقيعا، ولكن مع ذلك عاد أذين ولا ديج نحشت. واخا ذانيتي من الزو ديني شوف من توقيعا من تق فرنسا كي الشعب ينس غاس المطالب الاجتماعية، ودي ماشي المطالب تسمى قوانين سياسية خزامين تق فرنسا كي الشعب ينس. إذا من تزار مروح كني ويرفين أن راجع نشني زي فرنسا ني غادا من دا غنقدم نشني فرنسا إنشني إيريفيين كيعرف نيغي المغرب نيغي شو كنظن تسمى المستحيل. المنايا النقطة ويس 5، النقطة ويس 5 هي غنيني نقا زكون زكرون قريت نقا باللي تقديس الأشخاص كي الحراك تما يؤدي إلى الديكتاتورية سيخفينس بعينها. إذن إيرفيا يتخصيصن أدفاقا أتخدم ذاك بنادم، أتأيد ذاك بنادم، أتسند ذاك بنادم، أتحترم ذاك بنادم، ولكن التقديس ودي شيء لصالح الشعب الريفي. السمين غاس بلا ما يقدس، بلا ما يقدس الحرية ينس، هذا يقدس تسمى الحقوق ينس، هذا يقدس تسمى مينيتاس كي المواطنس. أما الأشخاص يريفيين قا كيف مرمي ما يقدس بنادم يوذان يتصبحد كي نفس المشكل ميه نتجاروخ. النقطة وستة نساور نقا باللي راه إذا يجد التحية تنقران إياث مثل كي المسيند كي المضارع نسن المسيرة نسن قوما زي الواجب نسن كي الواجب نسن كي المضارع رغم تسمى القمع، رغم المعاناة، رغم تسمى الحصار، رغم كل شيء، رغم تسمى قاع تسمى من يتوقعن ذانيتين نشطرح غيج السؤال نيغ تسمى توجه سيج النداء إياث مثلا كي جان قعاوي كي دريوش كي ميضا كي الناظور قاع المناطقنا ما يجان المناطقنا قايل كي المسيند راد اثنين طفن، راد اثنين يقدر طفن. إذا ما غا يقدر نظن كي المناطق نظن وطفن شي ونتي ديج السؤال قام ميخت نظر نيوذان ميخت نظر نيوذان روح نيما يطفن نيوذان الشارع نيما يطفن نيوذان يضنط لي غير راكي المسيند قلت شي فوض الحقوق نسنوها قد فوض الحقوق نعرفها ملي كمر. إذا ماني جان تسمى المناطق نظن زي منايا ماني كتسمى الواجب نسن، ماني كتسمى الدان اثنين الواجب نسن يعرف ثمانية يعزو غادينيا ديال النقطيات رخاب أدناس الموضوع ميخنزو أنسيور الموضوع عاوز تعاود ويش دورا ولكن تشاق ما تعاود تذكر دورا ميزي قيمغا تمني غايث مثلا كوتشي سلطن الموضوع يدوي غير هرا
ونتمنى غادي يري المشاركة زكوكدان يجي إذا غي يعاون كيما هنايا. الكل يعلم أن الحراك أو نشطاء حراك الريف يحاكمون بأحكام سياسية وفي محكمة عسكرية غير معلن عنها، وهذا يعتبر أيضا انتقاما من الريف والريفيين وعقاب جماعي وتطهير عرقي للشعب الريفي المحاصر بمئات الآلاف من قوات القتل والاختطاف، لأنه لا يريد الركوع ولن يرضى بالخضوع للعبودية. السؤال الأول: لماذا تتهرب النخبة الريفية من مسؤوليتها اتجاه الريف والريفيين أمام التاريخ في هذه المرحلة التي نحن في أمس الحاجة إليها؟ السؤال اثنين: إذا كانت هذه النخبة تبرر تهربها من المسؤولية بأن هناك التخوين وإلى آخره، فمن الذي يمكن معالجة هذه المشكل أقصد التخوين إن لم تتدخل قبل فوات الأوان؟ المشاركة للجميع وبدون استثناء. أتمنى أن يشاركنا أيضا أشخاص الذين لديهم الخبرة في هذا المجال لنتعلم منهم أو ينصحوننا على الأقل. ذو الموضوع مخغانر إنهار أنسيور روخا أنج أور يوذان مي غادجا تسمى المعلومات تسمى يزمد يعني شي نحاج كيما انايا مستعد تنسقعد هذا غادي يقول لا غير واحد. روخا مثلا حمرين تسرا روخا النخبة ما راه غانوشي النخبة والسينو حمر قاص ورخ النخبة والسينو مي خنسوار نتسرى النخبة ما شغلو ونتنسين شي ما راه غانوشي النخبة ما يمي روخا يوذنا زارن باللي راه عارف ذي ريفيين توحكمن على حساب العرق نسن ذي ريفيين على حسب التاريخ نسن على حسب تسمى التاريخ نعرف ما يسكين ما يمي وتلكان شي هذه نفوس نسن كيما انايا نيغ هذا نعاونن نيغ اذبدن نيغ اداس السوان منايا باش شني اكيس نبد مرة يوذنا قانون مثلا قنش وزمد هو الساحة قاديني ذيني ذي خونا ذا يجنثينا يجنثا إذا مرة غنيني النخبة قالوا خاطر النخبة مرة النخبة هي ثانيتين واش الزمان أتاس أتعالج مثلا المشاكل ثينا التخوين مسرينا وي بينسان عدد دياس أثن تعالج نش أداني غير النقطة مرة غنيني النخبة الريفية القريقة ديالني التخوين قنشو زمد هوي غا الساحة نش قاغاس إيايت مثلا النخبة هي قاغاسن يوغدانينا وفين يخفنسن واحد سنقي الشارع وخاتقن إلا غوم يزمان ولكن مرة وسند يوغدان النخبة هي ميخد السوار مي غاتجا الخبرة مي غاتجا تسمى غنيني غرين غاسن الشواهد وخا تاخذ تسمى الطفل منايا اثندهن على حسب تسمى امك يجي تخصها غادي يري اتاف اوتو كاشي منايا ثمانية زو هذينيا وما عاد شي المداخلة وما عاد شي الحاجتي الزو غيا يعاون زغس هاديك عاد ونغيس انا ورا تساوي ونغيت غايرين شهور هذا عفان الساوي قاكم تضرق نشوف تشعل ثم مكيل كبير المكيل كبير انك خصها تعاود القراءة از نعاود هذا ما ديرو مكيل كبير وصلت مليح انك الكل يعلم ان حراك الريف او نشطاء حراك الريف يحاكمون باحكام سياسية وفي محكمة عسكرية غير معلن عنها،
وهذا يعتبر أيضا انتقاما من الريف والريفيين وعقاب جماعي وتطهير عرقي للشعب الريفي المحاصر بمئات الآلاف من قوات القتل والاختطاف، لأنه لا يريد الركوع ولن يرضى بالخضوع للعبودية. السؤال: لماذا تتهرب النخبة الريفية من مسؤوليتها تجاه الريف والريفيين أمام التاريخ في هذه المرحلة التي نحن في أمس الحاجة إليها؟ السؤال اثنين: إذا كانت هذه النخبة تبرر تهربها من المسؤولية بأن هناك التخوين إلى آخره، فمن الذي يمكن معالجة هذه المشاكل، أقصد التخوين، إن لم تتدخل قبل فوات الأوان؟ هذا السؤال ممكن كبير. عثمان الريف والو خشي رزق والو رزق شيء. عثمان الريف رزق شيء. علي عزيز واكو كاميرا الريف ميد واكو كاميرا رشك. حسن الوهابي. حسن الوهابي زقعدرت ماشي هو رزق. هو رزق. المهم بقاو نغير الصناور نغادي نشوفو خارج الموضوع تساوي. ماهر الوردي Verbinding maken is mislukt. Verbinding maken is mislukt. Goeie Meijer, kan je het verbinding maken is mislukt. نوفل نيشان. دقا صبحت كي المشكل عاود ولو تقعد نيوذاني نعاود والو اخي. ايوا حسن الوهابي وخاك المداخلة ماشا والو دين طاشي دين نيضا ماتيرو سكعدو تسمى للأسف نيش سكعدو ديوضا زي الطاف ونغا يسقساني ورا تساوي. كريم بودن. كريم بودن سكعدو دومينو والو يقاد كريم بودن. والو واخا ديري السامي ميغا ماني يعاود ميا. نروح كاميرا وقفت ضد الدقاع. فريد أي تحسن ودين تضع كاميرا فريد عالي الأبلق نظن. ايوا غنهضر المشكل عاودين واسمو صايغا الفوق وخد عقو صعب عاود الفوق ادعقو الفوق ادعقو كمانية الفوق ادعقو ميزي تسمى ميا ورد جيمانسي كاميرا
ولا الدرميزي قايب نسخ نغاز الكاميرا، مش هذه ولا دين طابو كاميرا. المهم هاد فوالا عقبو عاود جديد.